اول حاجه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثاني حاجة اللي هي اهم من هادشي كامل، راه ما يمكنش كمية ديال الحب تجاهنا ليكم، راه ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. عائلة AM Cuisine نهار بعد نهار غادا كتكبر، اللهم لك الحمد. فضل الثقة ديالكم فينا وفضل المنتوجات اللي تنجيبوا لكم بثمن اللي top، بخصوص الناس اللي جاو عندنا على قبل العجانه للربح، الله يجازيكم بخير. الناس اللي مازال ما جاوش ولا اللي جايين، جيب معاك النميره في ورقة مقيده فيها السمية والكنيه. راه حنا لقينا مشكل كبير في التقيات ديال الناس اللي غاديين انهم يربحوا معنا هاد العجانه هادي. اي واحد جا تقدم من عندنا خاصك تكون abonné déjà في la page، ياك، خاصك تكون مبارطاجي هاد الفيديو هذا. ثالث حاجة وهي انك تجيب معاك النميره فيها السمية والكنية في وريقه غتحط نهار السحب راه غتهز. حيت لقينا مشكل كبير لا في التقياد، لا كيكون المحل عامر، وتخيل معايا ما يمكنش انك soit تسربي الناس ولا غادي تبقى تقيد. الله يجازيكم بخير، كل واحد يجيب معاه النميره في ورقة في السمية والكنية، ومرحبا بكم. اليوم جبنا لكم واحد الاثمنه خطيرة جدا في الكاسرونات الكرانيت، في ال blender، في l'aspirateur، في المولات، في السكريات، في السلوفان، وعباد الله. وحتى ال poubelle فيها ثمن واحد. اللي كنقول لك راه AM Cuisine، راه AM Cuisine. قبل بخصوص الناس اللي كيسولونا على المحل ديالنا فين جا، حنا كاينين في قيصرية ديال الحي المحمدي، المدخل 8، حنا ملاصقين معاه، توصل غير القيصريه ديال الحي المحمدي. اللي سولتي قلتي لهم AM Cuisine غيجيبوك حتى لعندنا، ما غتلف ما غتوضر ما حتى شي لعبه. هاد الكيسين اللي كتشوفوا فيهم اللهم بارك، هاد الزواقات كاملين اللي كنقولوا كاملين، يعني كاملين. ضرب لي هاد الكويس هذا هذا ماشي هذا كتي به، والله حتى كتي. هذا العشاق الناس ديال الكشكوشه. شو كويس تبارك الله كيفاش داير باللوينات ديالو، فيه الازرق، فيه الحمر، فيه الموف، فيه الخضر، فيه ال marron، شلا لوينات وشلا زويويقات. و 59 درهم الكاس كامل. عرفتي شنو هي كامل؟ كامل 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 كامل. الكاس اللي حطيتي عليه ايدك غتاخذوه ب 59 درهم، اللهم بارك. كاينين شي زواقات مازال ما حطيناهمش هنايا. كاين الريشة في الذهبي، في الابيض، السنفور اسمح لي السنفور. شوف كاينين اثمنه خطيرة جدا، 59 درهم اللهم بارك في الكاس. ال maximum ديال ال partage، راه ال partage ديالكم هو اللي كيدعمنا وكيخلينا اننا نجيبوا لكم سليعه زوينة وبثمن زوين. شو هاد الحطه هادي كيفاش دايرة؟ شو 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 هاد الحطه ب 99 درهم. حتى شو هاد الحطه هادي ب 99 درهم، وش اللوينات فيها؟ جا لاله عزلي الزواوقه اللي بغيتي فيها، الحمر، الازرق، الاخضر، ال gris. ها راه كان ملي كنقولوا راه كان، ها راه كان 100 sachets اللي كتغطي بها الطبسيل، 100 sachets غتاخذوها ب 10 دراهم عند AM Cuisine. اربعة الباكيات، شوف تبارك الله الكاس قداش الكبير، اربعة الباكيات غتاخذوهم ب 49 درهم، اربعة ديال الباكيات ب 49 درهم. والكاس الكبير الشبري هذا ليمون، عصير، حليب بالشوكولاط الوليدات. شوف تبارك الله باكية فيها 6 غتاخذوا نتوما 12 كاس حتى هو ب 49 درهم. ترى كاس كبير شوف قداش تبارك الله الكاس، غتاخذوا جوج باكيات ب 49 درهم، اللهم بارك وزيد في ذلك. بغيت ال maximum ديال ال partage، حيتاش الاثمنه اللي غتحط اليوم لا مثيل لها. ال blender الوحش، الكاس incassable زائد الكاس ديال العطريه حتى هو incassable، 199 درهم. بخصوص الناس اللي ما استافدوش منا اخر مرة، هي عاوتاني رجعات من جديد 199 درهم. ملي كنقول لك الكاس راه جوج يطرو زائد كاس ديال العطريه ب 199 درهم، راها فابور بور فابور. غادي تاخذوها ب 199 درهم. فيها شلا لوينات، فيها الخضر، فيها الحمر، ال noir، فيها لوينات زوينين اللهم بارك. انا شاني البخور ديال الامارات l'original، كاينين ثلاثة تشكيلات ديال البخور غتاخذوهم بشحال؟ 59 درهم، 59 درهم l'original. شوف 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 التستيف، هذا الكاسرونات الكرانيت، التستيفه خمسة ديال الكاسرونات، 1 2 3 4 5. ملي كنقول لك خمسة الكاسرونات كاين فيهم هاد الذهبي هذا الكرانيت ديال تركيا، وكاين عندنا هاد ال rose bébé زائد ال noir، بخصوص الناس اللي عندهم كوزينه بال noir وعشاق ال noir. كنشوفكم في هذا الفيديو هذا، بغيتكم تبانوا عندي في les commentaires شحال غنديروا لهم هاد الكاسرونات هادو، قولوا لي شحال غادي نديروا لهم. الثمن ديالهم راه معروف، راه كانوا 300، 320، ولكن عند AM Cuisine غتاخذوهم ب 229 درهم. اللهم بارك وزيد في ذلك. ضربوا لي على السكريه دي، شو السكريه تبارك الله قداش. الله يتقبت علي بابا، هادي راه ماشي بلاستيك وماشي بديع بديع. ديري فيها السنيده، السكر مقرط، بغيتي ديري فيها حتى القهوة حبوب، ما كاينش مشكل. اي article عندك تشهيتي ديريه في هاد السكريه هادي غتاخذوهاش ب 20 درهم ولا لا 260، 13 درهم، 260. وكاين هاد الزواوق هادي حتى هي 260، 13 درهم، سكريه واعرة وهماويه. عندنا support ديال papier serviette اللي كيتحط مثلا وسط الطابله، زاج راه ماشي الرخامه. شوف تبارك الله الخدمة كيفاش دايره. هانا 29 درهم، 29 درهم، ما كاينش 1200 ريال، 29 درهم. الناس اللي كتبغي تشعل العوافي راه كنشوفكم، واش عالي العوافي راه تنشوفكم. غتاخذوا البريكه ب 7 دراهم، بريكه كبيره، راس كبير ديال الفورنو غتاخذوها ب 7 ديال الدراهم، تمام. اللهم بارك، جميل جدا. عندنا هاد المنظمة هادي، كالسويات، تقيشرات، العيبات واعره، فيها 24 قطعه، غتاخذوها ب 25 درهم، 500 ريال. هادي راه كتحل بحال هكذا، démonter ها وفين ما مشيتي ديها معاك، تجمع من هنا وكتجمع من هنا وتدور بحال هكذا، يعني l'espace zéro. ها نديرها في جيبي وانتم غادي بها، ما كاينش غرام ديال المشكل. 25 درهم، 500 ريال، كنقول لك شوف 500 ريال. بغيت ال maximum ديال partage. هذا الفيديو هذا خاصو يتفرقع في ليفكم، خاصو يتفرقع، خاص كلشي يشوف هاد الهوته هادي. السلوفان ديال 900، شو تبارك الله قداش السلوفان، تغلفي بيتوت عن خامون وما يساليش. عوض 1000 ريال 45 درهم غتاخذوه ب 35 درهم. 900، 900، كنقول لك راه فيه 900 غرام، غتاخذوه ب 35 درهم. supérette عاوتاني رجعوا من جديد، ولكن فيهم كمية جد محدوده، ثلاثة سكر، نعناع، اتاي، ولا بغيتي les pâtes، اي لعيبه، ثلاثة كبار غتاخذهم ب 39 درهم. المكانة ديال الكوزينة فيها اللونين، فيها ال gris وفيها الذهبي. شحال غادي نديروا ليها؟ غادي نديروا ليها 49 درهم و 49 درهم. عرفتي شنو هو هذا السلوفان هذا؟ والله حتى فابور، بالله فابور، وغادي يكون فيه ثمن خطير جدا. انا على ال poubelle 10 دراهم، هذه راه كتلصق فوق ال potager، اللعيبات فين ما حطيتيها. فيها الرخامه بالابيض وبال noir، ها هي عاوتاني ال noir ديالها 10 دراهم. واعرة واعرة واعره، اللهم بارك، وفيها ثمن جميل جدا، جميل جدا. المولات la marque Top Line، la France، la France، la France qui danse. غتاخذوا جوج مولات، شوف تبارك الله ال moule قداش في العرض ديالو. غتاخذوا جوج مولات ب 59 درهم، جوج مولات، كاين فيهم المربع، كاين الطير، كاين ال ovale. ها انا عاوتاني moule ديال البديع ديال الفران، شحال غادي تاخذوا؟ غنديروا ليه 25 درهم، 25 درهم. عرفتي شنو هي 25 درهم؟ والله الا فابور بالله. هذا راه ديريه في الفران، في الثلاجه، في اي لعيبه، متعدد الاستعمالات. والكبير ديالو حتى هو غادي نديروا ليه 59 درهم. شو التشكيل هذا كيفاش داير، واحد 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 انيق. شو الزاج ديالو كيعطيك عليه فكره. شحال غنديروا ليه؟ 59 درهم. كاين عندنا هاد ال support هادي اللي كتحط فوق من la chasse، ديري فيها الصابون، العيبات وكذا، وغتقدري ديريها حتى في الكوزينة الا بغيتي ديري فيها القراعي ديال les sauces ولا الموطارد، العيبات، اي لعيبة بغيتي تحطها. شحال غنديروا لها؟ 49 درهم حتى هي، 49 درهم، 49 درهم. اللهم بارك وزد في ذلك. شوف انا ال partage، خاص اي انسان يستافد من هذا البرومو هذا، سواء كنتي في كازا ولا برا كازا. خدمة التوصيل كاينه في المغرب كامل، يعني اي انسان غتوصلوا السليعه ديالو حتى لباب الدار. خدمة التوصيل ابتداء من 20 درهم في كازا، وبخصوص الناس اللي برا كازا راه كيكون الدفع قبل الاستلام. هاد الزواقات اللي كتشوفوا في الكاس كامل، اي زواقه عجباتك لا، كاين عندنا هاد الزويوقه هادي، كاين الريشة في l'argenté وفي الذهبي، كاين عندنا الملكي ديال ناس الجنوب كيموتوا على هاد الكويسات هادو، حيتاش vraiment كاس الا شربتي فيه اتاي كتحس براسك شربتي. اللهم بارك وزيد في ذلك. عندنا الفرشيطات ال pack 59 درهم، 24 pièces، ست الفرشيطات صغار، ست الفرشيطات كبار، العواشق الكبار، الصغار والماس ب 59 درهم. ال moule ديال madeleine. شحال غادي نديروا ليه؟ 400 ريال. 400 400 400 400، ملي كنقولوا 400 صافي 400 ريال، ما غنعاودوش الهضره. ال blender inox، كاس ديال الزاج زائد كاس ديال العطريه، غتاخذوها ب 179 درهم. شوف راه الثمن هذا اللي كتشوفوا راه هاد 3 jours هادي، يعني غتفوت هاد 3 jours هادي تجي تقول لي راه يلاه شفت الفيديو راه كذا، حينتاش vraiment اثمنه كتستاهل باش تاخذ هاد الصف ديال الكاسرونات كامل. هذا راه pack 229 درهم، راه فابور، راه اول مرة في المغرب غتاخدي كاسرونه كرانيت شي حاجة qualité ب 229 درهم. ال blender الوحش ب 199 درهم، فيها اللوينات ديالها، ما ندوش على les watts، زائد انها كاس incassable 2 اترو وكاس ديال العطريه حتى هو incassable. شوف اللهم بارك، هاد الدعوة هذه كاملة اللي كتشوفوا فيها فراها راه الاشارة ديالكم من 10 الصباح حتى ل 10 الليل. اي article لالا عجبك بغيتيه، capture d'écran، يوصلك حتى الباب ديال الدار، يعني ما كاينش غرام ديال المشكل. كاين عندنا الخاميه ديال الحمام 400 ريال، ال sachet ديال المانطا حتى هي ب 400 ريال. هادي راه في les sizes ديالها راه 60 على 80، يعني تقدر تهز لك حتى جوج coffrets ولا ثلاثه، وكتبريسا حتى ل 75%، يعني حتى ل 75%. بغينا ال maximum ديال ال partage، واي واحد احتاج اي article مرحبا بكم، حنا راه الاشارة ديالكم من 10 الصباح حتى ل 10 الليل ما عدا يوم الجمعه، يعني خدامين طيلة الاسبوع ما عدا يوم الجمعه. مرحبا بكم كاملين.